بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الصباح الخير ومساء الخير everywhere على الجميع أينما كنتم. طبعا أنا حاليا ما بنزل أي شيء على قناتي، علشان طبعا أنتم شايفين الأحداث في غزة وفي فلسطين. الله ينصرهم ويثبتهم ويقويهم، وإن شاء الله بس لقدام شوي بصير أنزل، يعني في فيديوهات بصورها بس ما بنزلها حاليا. وإن شاء الله قريبا بدي بكتب قاعدة قصيدة لفلسطين وراح ألقيها أنا. طبعا إذا شفتوا الفيديوهات اللي كنت ألقيتها قبل القصيدة، اللي واحدة عن تنتين هم القصائد عن أمي، يعني كتب قصيدتين وبتقدروا تشوفوهم على قناتي. إذا شفتوا طريقة الإلقاء تاعتي مش حلوة احكوا لي، إذا بقدر أنا أحكيها يعني أو حدا تاني يحكيها يكون صوته حلو وبناسب. مع السلامة.